الهبلة ديال الوحم بنيتي، الهبلة ديال الوحم. والله تا واعر، وحق الله خاصك تشوفي في رمضان. ويلي هذا تبغي السحور، والله لا شميتيه. بسم الله. لا والله تبني. والله يا بنيتي، والله تا بقيتي فيا، حق الله. والله دابا باش هادشي اللي كاين دابا احتاجيتيه اولا بغيتي في واحد الوقيته ما فاش كنت جاية كتقول لي ماما دي هادي دي هادي دي هادي، كنقول لها ماما ما عندي ما ندير بهذاك الشيء، ماما غتعمر لي غير الباليزه وندمت. وصافي. وراه غير ريحه تما كيما عمرك شريتي الروايح. صافي والله تفنى. صافي صافي صافي. دي دموع الفرح يا لينا. بداي الفيديو، سيري بداي. اما كيسمعك ما تحشميش. السلام عليكم. شنو اول حاجة دابا كنت كندير، ولا شنو اول حاجة كنت كندير باش نكون زعما motivée؟ دخلت بقيت كنقرا في les commentaires ديال الفيديو ديال البارح. والله الا شكرا. يلا حطيتو لكم اليوم الصباح، وهذا الفيديو ان شاء الله الا كتاب تقدروا تشوفوه غدا، يعني تكونوا شفتوا داك الفيديو اللي شفتوه البارح اليوم، وهذا الفيديو تشوفوه غدا. عاد نقول لكم واحد الحاجة، une fois يوصل هذا الفيديو نقولوا 20 K. راه داكشي اللي قلت لي في انستغرام، قلت لهم 20 كنحط لكم الفيديو. يلا زيد واحد 25 K، 25 كنحطوا الفيديو الثاني. صافي يلا ديروا لايكات، درنا شي لايكات هكايا. les commentaires هذيك كتامنا ب les commentaires، ما لا كتامنش les vues ولا j'aime. وداكشي. commentaires هما اللي بزاف كاع دعاو معاك، كاع قالوا الحمد لله على سلامتك، كاع بغاو نعاود نصور ليهم. انتم مرة مرة شي فيديو غنبقى تجاوب شي commentaire، انا غنجاوب دابا شي commentaire غير par hasard بلاتي. هاد الفيديوهات الصراحة راه ماشي كنديروهم غير الناس اللي ما كيعرفوناش، حتى العائلة. فاش كيدوزو الاعوام وكنرجعو نشوفو دوك الفيديوهات كتلقاي شحال من حاجة تبدلات، فهمتي؟ وتا هاد الفيديوهات فاش يكبر ولدي يشوفوهم، جات جداك البرازيل وهادي وهادي، داكشي علاش. وحتى ليكم حتى نتوما. كنرجع فيديوهاتك الاولين كنلقاك كنتي باقا صغيرة، فاش زعما هاد الوقت داز فيه ساعة بحال هكا. سبحانك يا جليل. سبحان الله. ماما راه عيطات على واحد النهار واحد الفيديو، ما عرفتش كنا دايرين اسئلة واجوبه واقيلا، وهي تقول لهم راه غادي تزيد واحد شوية وتقول فينا هي ايه راه في واحد البلاد. حطيتها شي مرة في statut. شي بنت دارت edit الفيديو وحطاتها. لا هادشي فراسكم انا باقا ما شفتش، ما خلاتنيش. قلت لها قولي لي شي حاجة عرفتها فاش كنت كندير معاها في الفيديو، شي حاجة ما قالتش لي نهائيا. لا بلاتي حاجة اخرى، راه هاد les valises كنت مقاداهم، مثلا هادو كنت دايرة فيهم الحوايج ديالي، هادي كنت دايرة فيها الحوايج ديال ايه فهمتي، ولا bébé هادي كنت دايرة فيها المشتريات اللي انا جايبه لهم، ولكن راه حتى لاخر لحظة وليت خاصني نزيد كيلو من هنا ونقص كيلو من هنا، رونت كلشي. وعاد فاش جيت لهنايا وصلت شي حوايج خفتهم يخسروا، راح شديتهم حطيتهم في الثلاجة ياك. يعني راه داك الترتيب اللي كنت انا دايرة دابا غتلقاهم مخربق، يعني شي حاجة ديالي، شي حاجة ديال ال bébé، شي حاجة ديال ماشي مشكل. المهم نتوما قبلوا علينا الباليزه اللي المهم هادشي راه déjà هي ما عارفاش شنو فيه شي حاجة. انا درت شي عندي مثلا بغيت غير حوايجي ما نلبس، بغيت شي حاجة نبدلها، راه دازت يومين دابا عاد كان غادي نحلوا الشوان. الله يحفظ شي حوايج ما عرفتش غنلقاهم. حسبوا النهار الاول راك عارفه كنتي عيانه بالطيارة، النهار الثاني بلاتي وزنا هاد الصبين راه الناس ديال. المهم دابا يلاه نحط لكم story في انستغرام باش تشوفوا. وتا في الفيديو، لا راكم déjà شفتوا في الفيديو اصلا، déjà كنت وريتكم في التصوير، يعني كل نهار بنهار داكشي علاش ماشي مشكل. المهم واخا المقدمة طويلة سمحوا لينا، ولكن راه حيت توحشناكم. اول حاجة والله انا دابا براسي ما بقيتش عارفه انا داكشي شنو فيه. بلاتي واحد البواطه فيها كعب الغزال، هذيك جبدتها هي الاولى، كلات منها، خديت من حتى النعناع الصراحة، النعناع حتى هو خديتو، خديت منه. لا فرحي شحال خلات في الكعب الغزال. شوف اما كاين هاك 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 كنتي وحشة دابا وليتي تتسوقي لي في المغرب. اش كتشمي حاجة اش كتعطسي؟ ريحه العطريه ولا ماشي في الباليزه، في الباليزه الاخرى واقيلا. voilà شوف اول حاجة هي هادي رايت المغرب، هادي هذاك الفيديو اللي درتو ليا به الطيارة كلشي كيصيفطوا ليا داك ديال الدرون في داك الفافيلا في ريو، خليناها على قبل باش ان شاء الله نصور لكم نتوما. سيري هادي الجليبه ديال الكعكه ديال بنتي ولا ديال العيد، غادي نوريها لكم. هذه ان شاء الله تتفك على خير، ولا كان العيد الاضحى ان شاء الله الرحمن الرحيم ولا شي حاجة وغادي تلبسها. بلاتي، هادو راه كاين شي حويجات ديالي، علاش قلت لك انايا هذا ال cadeau ديال خط راجلك. هذا cadeau، هذا جابادور. شوفوا، انا هذا راه ما شفتوش، انا قلت لي ماما البارح، زوين. شكرا جيهان مسكينه جات. شكرا جيهان ونهيله. عرفتي ال qualité ديال الثوب غزاله وفيها واحد ال motif هكايا بالعقيق، شفتو؟ خاص يبان في اللبس، هذا خاص يتلبس ان شاء الله. هنايا كاين هادو ديال العيد الكبير. حتى ندوزو العيد هنايا. هادو تشوفوا لابسينهم في العيد الكبير، صافي ان شاء الله. جات بزاف المزايا. كنموت عليهم في المغرب، فيهم ريحه زوينه. هذا واحد les زيات درتو على قبل ال bébé، صيفطاتو لك خالتك كنت شتي. شكرا خديجه. هادشي الخديجيه ديالو. ويلي زوين. شتي؟ الله يسلمك. هذا قميص ديالنا ديال عندكم اجواء المغرب جبناهم حتى. شوفي. واش هادشي راه بقى ماما باغا دير كل نهار لبس قميص، كل نهار. هذاك غادي ديري ان شاء الله الرحمن الرحيم شي post نهار العيد، المهم جاي المناسبه. زوين هذا والله الا. ما عندكمش هنا مصلى؟ عندنا. انا وياك ماشي. ضروري، زوين والله الا زوين. لا كتابو درنا شي سبية ولا شي لعيبة ولا شي حاجه، ياك درنا الرفيسه نلبسو. حتى المغرب عاد نديرو السبوع ان شاء الله الا كتاب. المهم انا راه غنولد هذه بيجامه خديتها، عقلتي فاش كنتي؟ هذه شفتها، هذه عزلتها، عجباتني. عرفتي انا كنمشي لها داكشي زوين اللي فيها كفريفرات ومسائل، وهي كتقول لي لا. دونتيل. داكشي ديال رجعت جداوي. ماشي ديال دابا، هو زوين ولكن دابا انا ماشي داك ال style، انا بغيت شي بيجامه اللي واخا مريحه وسخونه. نبقى نلبسها. هذه راه الثوب ديالها سخيخ، ولكن راه هنايا عندهم الحال. انا هنايا دابا normalement الجو في المغرب ماشي بحال الجو في البرازيل. دابا نتوما يدخلوا عندكم الصيف، انا داخله عندي الشتا، حنا درنا على الخريف، يعني صافي ما بقاش شوية وغنولد في الشتا، يعني خاصني ناخذ حوايج شوية سخانين. هادو underwear وشي بياسات، المهم. هادو بلا ما تشوفوهم، ولكن المهم. هذاك الشيء الملابس الداخلية ولا débardeur ولا، حيت هي ما كتلبسش هذا الشيء، ولكن انا قلت لها مع النفاس راه خاصك تلبسي هذاك الشيء. هادشي راه ما كاينش عاد تلبسي حنايا فراسكم. صافي هادو كاردورات ديالهم. خاصني نعطي واحد النصيحه، تقدر تكون كتفرج فيا شي بنت يلاه ناوي تجي للبرازيل باش تولد، اختي اجيبي معاك كلشي، حيت هنا راه ما كاينش. ما كاينش. وحتى داكشي اللي كاين qualité ما زويناش نهائيا، داكشي ناقص بزاف العلاقه. المغرب حنا عندنا le choix، هادشي هذا حديت ولا حرج، فما شتي شي قيصرية غتكسي من الفوق لتحت باقل ثمن. هنا ما كاينش داكشي. واخا بيجامه سخونة هكا ما كاينش. بحال دابا بيجامه بحال هادي ما غتلقيش، حيت هنا هنا اي وكيلبسوا اللي كانوا ما كتسوقوش لهادشي، والمراة هنا في الحماله كتلبسها slip و short وتخرج صافي، ما كان زعما ما كيتسوقوش لداكشي بحالنا. OK صافي، هادشي اللي بقى هكا غير حويجاتي انايا، ماشي شي حاجه. انا جاية في داكشي الزوين. دابا غندير اصغر باليزه بدينا بها، دابا غندخلوا في العمر. غنبداو من الصغير للكبير. ما وليتش بالصابونه. هذيك ولا هادي صابونه ديال اركان، انت تشوف فيها الحكمة بلاتي. اي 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 هادي اي. الله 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 الله، هادي راه جبتها، هادي اللي فاتت العطريه عندك. انا باني الحامض تما. اول حاجة هذا تا هو cadeau ديال كنصيفطاتو مسكينه. كان خاصنا الصراحة في رمضان كنا كنقراو في التليفون، ما كانش عندنا واحد. هذا هو. صافي راه يبان اليوم mom to be. زوين. سكتي. الله ما يخسر والو. دابا ماما خايفة على هادشي حيت بقى مجموع. لا تعطلنا على باش حلينا اليومين. ها اول حاجة كاس البرمة، هادي برمه قلبي شنو كاين وسط منها، بلاتي باش تحلاش هادي. دابا هادي حنا نخلصوا عليها. هادي دابا راه ما كايناش، هادي دابا اللي نتوما في المغرب ما كتبغوش تشربوها في الغدا فاش كتحطها في المك، هادي هنا راه ما عرفتش شحال كتسوى. الله يتوارى. مازال بوم الصراحة، بوم مسكينه هنا عندنا بحالها. تقريبا بحالها. هاواي اللي هادي عندنا حنا واعر صراحة، هاد المنتوج المغربي رائع. شوف اش قال لي راسي، عطاتها لي ماما صبرت باش نصبر الحويجات المغربي صغيرة. لا. ولكن هذيك اللي الكف ديالنا ماشي بحال هادي، ما عرفتش هادي ريحتها طبيعية اكثر ولا ما عرفتش. حتى هنا كاينه بحال صابون الدوش normalement تنوريها لكم شي مره، اللي ولكن ولات فيها ريحه العطريه. جبت لك آه، ماشي peignoir. مشكل. شي غير شتي شحال هذا زوين. هذا ما وريتيش ليا، هذا ما شفتوش. oui هذا واعر. ملي كنتي بغيتي الدونتيل. وفين؟ مازال كاين. بزاف، ماشي الدونتيل. المهم تنديرو حقيبة الولادة ونوريوكم هادشي. باقي غنديرو، باقا ما جمعتش الباليزه انا باش تعرف. شي وحده في انستغرام كيسحاب ليهم ولدت، شي وحده في تيك توك كيسحاب ليهم اي ولدت. هادشي. هادشي ماشي مشكل. صاحبتي. المهم peignoir واعر. جاي واعر واعر هاك. علم الله شحال بقيتي تشري. عندك تكون هاد اللويه ديال خالتي راجا، انت شوية خالتي راجا المهمة ديالها في السفر هي شحال دير لك السلوفان ديال ناري فراسكم هادشي غيجي عادي صحابات المغرب، ولكن شي وحده مسكينه في الغربه. اقسم بالله فراسكم، سمحوا لي البنات اللي في الغربة اللي ما غيجيوش الا عندهم قريبه لينا مواتهم شي وحده تجي، والله بغيناها اللي ياكل معنا. في البرازيل ماشي مشكل، تجيو مرحبا بكم، ولكن زعما اللي كاينه في شي بلاصة اخرى وفي شي بلاد اخرى ما تقدرش تجي عندها ما، والله تا انا حاسه بك. انت حامض مصير، الزيتون كحل، هذا الزيتون المقطع غادي ندير ليه واحد الوصفة. هادو راه واعر. فاش كنت جاية ناري الهريسه. صيفطتهم معايا. الهريسه الهريسه الهريسه. راه راه ما ما حاول- حاول. راه واخا جبت غير داكشي قليل حيت خفت من الوزن. الزيتون بحال ما عندكمش الزيت، ولكن ما غيكونش بحال هكا. واقيلا جربتي الزيتون ديال ما عمري جربته، ولكن ما غيكونش بحال هذا. الزيتون مشرمل ياكو. وهذا عرفتي هذا اللي جبته، يا ربي بقى ليا مزيان، جبته على قبل تقى ليا في العيد الكبير. يلا دابا هادشي نديرو في الثلاجة، ما خاصها شي. شوفي قضية طريقه كيفاش شوفوا. نستفين. قربي الكاميرا. التحفة ديال خالتي رجاء. شوف شوفوا شوفوا شوفوا، سيري سيري غتحطيها شي مازال. هذا ما يمكنش. نقرب لك الكاميرا اللي دابا. شوف براوني fluffy، هاد الماركة ديال بي كنتسطى عليها انا في المغرب. طاجر ويلي ويلي tonique ويلي ويلي راهي كنز دابا. جميله. او لا. ما يمكنش يعني واو صراحه. لاني انا راه كنموت على اي هادشي. هادشي انا فرحت. واعر والله تا واعر وحق الله. ناري بغيت نشرب هادي دابا، ماشي مشكل. ناري ناري مسكين. شوفي شوفي هذا. flan، هذا flan ماشي غنصور. مشكل هاني، ولكن هادشي هذا راه تبيعيه هنا في البرازيل بمليون. ولا الدرجه. كاين شي منتجات هنا في زعما في ديال المغرب هنايا ما كاينينش نهائيا وما كاينش حتى بديل ديالهم، فهمتي؟ بحال دابا مثلا واحد فاش رايبي كنت في مثلا. تايلاند كاين واحد العصير بحال تقريبا بحال رايبي، ولكن هنا راه ما كاينش نهائيا هادشي. وهذاك غاني تا هو بحال كاين. هذا كاين بحالو فيه باي، ولكن ماشي مذاق غاني، هو راه ديال ال fraise ولكن ماشي المذاق ديال هاد غاني. حتى البيموت راه كاين عرام. شوفي اختي والله حتى الهبلة ديال اللوحة ما بنيتي، هاد الهبلة ديال اللوحة. والله تا واعر وحق الله، خاصك تشوفي في رمضان. ويلي هذا تبغي السحور والله لا شميتيه. بسم الله. نعم. الله تبني. والله يا بنيتي والله حتى بقيتي فيا حق الله. والله دابا باش هادشي مسكين دابا احتاجيتي اولا بغيتي في واحد الوقيته ما فاش كنت جاية كتقول لي ماما دي هادي دي هادي دي هادي، كنقول لها ماما ما عندي ما ندير بهذاك الشيء، ماما غتعمر لي غير الباليزه وندمت. شوفوا هادي البلبوله واش هادي غندير ما لك؟ كايناش هنا. ندير هادشي قلبي شوفي. بلا تنحلو. نحلو. يلا صافي دابا نقرب الكاميرا وما تبقايش هاد. ندير لك داك راه في الثلاجة ولا ماشي مشكل؟ لا لا حيدوا هادي من هنا. voilà. كنشم عطريه، هذه هي اللي شميت. هذاك القزبر باش ندير لك القديد. باقي عيد عندي كبير. شوية، ماما صيفطت لا لا معايا كان جديد ماشي شي حاجة. قصرية، اش نقول لك هانيه شوية. نعلقوا القديد ولا غيضحكوا علينا؟ ما عرفت الصراحة نكذب عليك، علقوا في الشرجم. ما كيتسوقوش هنا الناس، باش هنا يشموا الناس ما ريحته. كيتسوقوش. نهائيا الله يجعلك تكوني ما فيهمش كتشاركي مع شنو تبريد ولا شي. هما يبقاو يشوفوك يعرفوك حنا هنا افريقيا. الناس اللي في الغربة كيقولوا لي حلي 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 حلي. ما عرفتش كندير ولا دابا تيضا ولا سيري قولي هذاك لاش؟ هذا لا هذاك الزعفران. هذا الزعفران كنشم ريحه سميتو. وقولي هذاك الاول هذاك اللي حيدتي شنو هذا هو؟ سميتو مجبر. لاش؟ قولي لاش؟ باش ديري سميتو فاش يتزاد البخور وداكشي. باش ديري الشبه والحرمل. oui. وحف راسك واحد الايامات كان، عرفتي علاش كان جاني واحد شنو كنبغي ندير ولكن ما درتهاش؟ شنو هي؟ عرفتي دوك هاد الطين نبقى نعضو ولا الحيط نعض هذاك، كنت كنحس راسي بحال. دابا شنو شميتي؟ شنو شميتي؟ اركان. سميتو سميتي اركان، قولي تي حتى هي سميتو. قطران. قطران، لا. أوه. نشوف. واش رجع لي الوحم ولا شنو؟ ما فهمتش. شمي شمي، كتشمي؟ شنو شمو التومه اللي كتشوف؟ ويلي ويلي، هذا نشرب فيه راه الحياه. ندير لكم مية دابا تبرد. نشرب، شوفي درت. اواه، الله يا بنيتي، الله، بلاتي بلاتي بلاتي، نعطيك شريبه عاد نكملوا الفيديو. انا شوها غنشوه في هاد الفيديو. انا نعطيك شريبه. ولكن والله تشوفوا، انا اقسم بالله ما عمرني امنت بهادشي ديال الوحام والتخربيق، كنقول راه العيالات كيزيدوا فيه، ما كاينش غير راه كاع الا بديتي شي حاجه، وراه عقلك داكشي psychique، فاش كتكون الحاجة ما حداكش عاد انت كتبغيها بزاف، عرفتي راه ما يمكنش، راه حرقي حرقي حرقي، بسم الله. الله والله تواعي. عرفتي مازال الا بقى فيه الماء واحد المدة عاد كيزيد يعطي فيها. شي هذا كون جبتو معايا كون كليتو، غتجي غتلقاه معضوض من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. الله على اي مسكين، فما لقيت لك جهد. عندي المية ونديرها في الثلاجة باش تبقى بخير. شكرا اختي اللي خدت علينا المواد، وحق الله لا ما عاد نقدر نجيكم، كنجي فيه وتسقي وداك الشيء، ولكن راه والله تبصر، عرفتي دابا ريحته بقات ليا. العيالات الشارفات اللي كانوا يتوحموا على القطران. سير بنيتي بشويه، هادو تاع هادو كنت جبت معايا شي حاجة منهم، ولكن ما بقاتش بحال دابا الكفتة. شوفي راه الحاجة اللي كتكون جديدة وطريفه. ماشي بحال بصح هادي ديال العطريه ديال الكفتة كنت كنهز منها بزاف، غير تقادات ليا حيت كنت كنديرها هي الاولى. هي الاولى، هي ديال الدجاج. الدجاج تلقايها واخا تبقى فيها شويه. هادي ديال الدجاج. قولي لي شنو؟ الرفيسه. والله حتى ريحه الرفيسه وحق الله. هادو شنو؟ مساخن. ما عرفتش كتولدي ان شاء الله. ريحه الببوش. هادي حيت عارفاك ما كتاكليهاش، جبت غير واحد شويه، شنو بحال بغيت ندير لك. ماشي مشكل. ويلي ويلي. هادي المرزيه ديال الطحين، داكشي ديال داكشي ديال كنعيش البذخ والله. سميتو سكينجبير خرقوم، ما عرفتش كنشم فيهم. هادي ما عرفت راسي كيفاش جبتها، ما عرفت راسي كيفاش جبت هادي، انا يا عارفه كاين تلقيت راسي كنجيبها، راه تلقيت راسي كنجيبها، كاين اللي غيضحك عليا في هادشي. هذا ما موش تومة. نشوف. محكوكه. لا هادوك التوابل ديال بسطيله الحوت. ماشي بسطيله حيت بغيت نجيبهم لك، ولكن الطريقة طويلة. باقي عندي ديال الحوت. ولكن حاجة جديدة ماشي بحال. اش بغيت نقول لك، كنت باغي نجيب لك معايا بسيطلات وداكشي، ولكن ما خليتيش ليا الوقت. انت دابا قولي راه شحال واحد كيعرفني كيسحاب ليه انا كنت مخططه وعارفه امتى غادي نجي. والله اللي ما علمتها قسما بالله العظيم، كانت جالسة كانت في الخدمة، تعيط لها قلت لها ماما نهار 28 راه عندك الطيارة، قالت لي يا ويلي اش كتقولي؟ ملي كنت في الخدمة كانت في الدار، كنت في الدار، قلت لها شوفي نهار 28، قالت لي يا ويلي واش منيتك ديك الساعة باقا سيمانه، مسكينه راه ماشي سيمانه والله ما سيمانه، 5 ايام 5 ايام. قولي داك، قلت لها انا بحال نهار السادس باقا لها 5 ايام صافي، ما فهمتي ما خليتش لها فرصة فين حتى شي خلي مع بعضياتهم باش نلقى لي بلايصه فين نحطو هذاك الشيء ديال كترجعي ان شاء الله مجموع. ما يعيطوش من البوليس ولا جاية مجموع، تخيلي غيجي شي بوليسي غنقول ليه دخل تشوسخ. voilà هادشي هاد الويبه صيفطات لكم المدفعية ديال ال bébé مزيان فخيخ. عنده عرسك، عنده بزاف ديال الموينطات، هادو زوين كيعجبوني. شوفي مازال اويلي، شوفي شوفي هذا عجبتو معايا ولكن راه دغيا سالا ليا. زيت شحال ضربت معاك باش ما نزلوش؟ كنقول لها هزي، كتقول لي لا ما كنقول لها زيد باليزه راه عندي بوم، انا فين غنزيد انا هذا الشيء؟ وفي الاخر اقسم بالله في رمضان بعدا علاش عرفت سميتو، كيفاش نشرح لكم القيمة ديال هذا الشيء، حيت انا راه عندهم زيد سميتو، ولكن ماشي بحال ديالنا حنا في شكل. شوفي شنو هذيك اللي حداك هنا. هاد القرعة كبيرة مثلا ما كتبش. هذه كاينه هنا. الله وايد. ما كايناش فراسكم. هاواي واقيلا كاينه غير في المغرب على ما لا، أظن. هاواي ماركة مغربيه، كاين هاد. المهم هذا شنو؟ سلو. جبت هاد quantité قليله حيت حنا ما كاينش اللي غادي. حتى انا قالت لي واش نصايب لك سلو، قلت لها اصلا اولا ما بقاش لك الوقت، ثانيا انا ما تناكلش، ما عنديش معاه بزاف، فهمتي؟ ماشي شي حاجة عندي ضروريه. داكشي علاش اصلا جبتو معايا فاش كنت جايه، جبت معايا شوية سلو. كلي منه دابا اللي نبداو نشربوا به اتاي، باش حنا نتسناو حتى شو كيولى. السل. معلق معلق. معلق، شوف، واو، عرفتي اش كنشم؟ عمر الريحة بليدات. ديال فاش كنا كنكونوا جالسين كتصايبوا السلو. العواشر. داكشي، ديك الريحة ديال ريحة الدار. العواشر. نشوفوا واش ما ذاقوش بالدنيا. نحس براسي فاش كنت في المغرب ما كنتش عارفه بقيمة هادشي. بصح. انت كتخرجي على كيجي. فيك دابا سبحانك يا جدي، زعما كنت كتسوق، كان ملي كنبدا نخلط كنقول يا ماما ما فهمتش انا علاش عليك تمام. كنقول لها داكشي علاش اللي حنا تمام كناكلو. تخلطي فيه وديري فيه ما كان حاجه. عمرك اتاي حتى شي شوية نجلسو نديرو. كيبانوا لي حوايج البابا دابا. هادو حوايج الباب اللي صيفطات الميمه ديال ما غنقولش السميه. هذه السميه. هادو الحويجات ديال الميمه صيفط اي. عمرتي الدار. اصلا غنعاود نصبنهم حيت باقيين جداد بالتيكي، شتيهم خاصهم كاملين يتصبنوا. هادوك اللي جبت لك انا كاملين صبنتهم. صافي ماشي مشكل، ميكي ماوس. شوفي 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 غنية ولا شوفي شوفي بغيت ال motif هنا. المهم هادشي خليتها تشوفوا شي حاجة في حقيبة الولادة ان شاء الله. شرا Primark، الله يخليكم. لا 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 عندي. زوين هذا. شفتها هذه واقع ما عرفتش، هذه يمكن واقيلا ديال جودي، كانت عند جودي، والله اعلم، والله ما عقلت. عزيزه عليها دابا مسكينه، شوف صيفطاتو لي. شوف هذيك ال sachet شنو فيها. اللوبيا هو الحمص. لا. الحمص واقيلا. لا، الحمص كاين، حيت قلتي راه ما كاينش، ولكن مشيت لل supermarché. لا، كاين الحمص كاين. كنت غنسلخك. شنو كاين بلاتي؟ ويلي ويلي، شوفي هذا شنو. المهم الناس ديال الانستغرام غيكونوا عارفيني انا شنو هي اول حاجة توحمت عليها، اول حاجة تشهيتها فاش عرفت راسي حامله وداكشي. عيطت لي ماما واحد النهار قالت لي واش مشهيه شي حاجه، قولها لي. كنت نهبط عند الكازا، قالت لي قولي لي شنو مشهيه، قلت لها تخيلوا فين تشهى. الناس ما عادش كيتشهاو ال fraise، framboise، ما عاد شنو، انا مشهيه الكرداس. انا قلت لكم جاتني واحد الهبلة في هاد الحماله هادي، وليت بلديه، شهيت الكرداس وقديت. هذاك عرفتي دابا باش نلقاه راه ما يمكنش، دبرات فيه خالتك رجاء والله العظيم. العيد الكبير وحق الله لا. شتي هذا راه ملي جيت وانا كنتحير. هذا الكرداس وهذا القديد. طب دابا غنرطبو باش ان شاء الله ندير لك شي قصريه. هذا راه داك هذا غادي اللي ما يعرفوه عرفتوش الناس ديال الصراحة. البلاد كيقولوا لي البندق، سولوا عليه مواتكم. هذا واعر، واحد كسكسو خماسي ممكن تصاوب بواحد الطريقة في شكال زوين. كسكسو. تقدري راه نادر جدا انا في المغرب ونادر تلقاه في راسك. كيقولوا لي البندق، شو الا عرفتو كتبوا لنا في ال commentaire باش نمشي ندير هاد الحمص اربعة زيت. ابقى غادا جيدة دابا كتعتق في المؤونة. دابا الفيديو حاليا راه واصل شي 27 دقيقه، الا جا طويل بزاف راه غنقسمو. جا لا لا، ما تقوليش تقسمي. ما يجي طويل. شوفي شنو خديت لك انت، انت عارفاك اختي. بيجامه. هذا غتجي مع ال peignoir ان شاء الله ديال الولادة، خلينا نصاوبوا لها حقيبة الولادة ولا ماشي مشكل؟ لا ضروري، في الحقيقة حقيبة الولادة نوريكم داكشي اللي غنجمع، وباقا ما جمعتهاش الا باقي. الحمد لله. هذيك حتى هي غتعجبك، هذيك البيضة. خديت انا شي حاجة هنايا، ولكن هادشي اللي جابت لي ماما الصراحة ماشي بحال شوفي داكشي لي اللي دابا. هذه بصراحة كاين شي اسرار. خرقه. هذه جبت وحده ولكن ما بردتش. عرفتي هذه لقيت راسي كنشري هذيك الميعه اللي تيديروها الدراري الصغار باش ما يشموش، وانا نقول لهم في الاخر حنا دوك الناس بعدا كيصحوا. غتعجبك الريحه. هذا الكحل. الكحل. هذه الكحل بلاتي، هذه الحنه. بلاتي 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 بلاتي، اكتشفي عن قرب. ها انتم شوفوا. هذا الحمام المغربي، حيت الصراحه توحشت الحمام ديالي. قلت لماما غتجيبي ديري لي، جيت في الحمام ما كايناش. هاي ديال الميعه ديال الدراري الصغار. بغيت نشم واش نشم فيها الريحه. غتعجبك قريبه نخاف الخطره. نحلها لا لا، كتشميها من برا. وصلاتك؟ وصلتني. زيدي كيس ديال الحمام. العكر الفاسي، كيس ديال الحمام. شوفي شوفي شوفي. هادشي انا والله ما شايفاه، شوفوا. صويك. oui الحنه. هذيك راه هذيك حنة تنقش لك شي مره. عندك. سيري ماء زمزم تنعطيه لبابي الا تزاد ان شاء الله. ماء زمزم. بنت عمي جات سكينة آه، من العمرة وجبت الدراري الماء الصغار راه ديالها. ما كيشربوش الماء حتى كيديروا 6 شهور. ومعايا لقات زمزم. خلطوها لي مع الحليب. ما عرفتش انت تعرفي. سميتو اش كيقولوا ليه، قالوا ديال السكر صغيور وفلاش ولا كر ديال 24 ساعه. مالو كاين هنا. الله يتو، عرفتي شنو، غنديروا شي شبيكه ونحطوا فيها هذا الشيء. ان شاء الله تندير لك الحنة ديالك، داكشي علاش جبتها. شوف كيس، oui الحنة هادي الحنة ولا التبريمه؟ لا تبريمه. شميت. ويلي ويلي ويلي، خاصني. شميت. خاصني نديك واحد الفركه، واحد الفركه فعلا تاكا. هذا راه خاصني نعوم فيها. ها شتا. شوفي راه هنا راه كاينه التبريمه وكاينه حتى شي حاجة اخرى. اللي كاين الزرقاء هي التبريمه والاخرى حنة باش نديرها لك. صافي. ياك؟ نعم، انا عزيز عليا هادشي الصراحه، من المغرب عزيز عليا نطليو هاد الشيء تخرج في الحمام، كنبغيه. نتسربي شوية سيري هذاك. ما عندناش. ديالي انا، لا ديالي انا. ديالك انتي صافي. راه حيتاش في الاخر حيت la brosse ديالي انايا وجبت غير la brosse واخا ديالي. ديالك انتي، حنا ما عندناش. جبدي الغاسول عندكم، يلا. ويلي ويلي، شوف. شوفي شوفي الاخرى. هادي. لا. باقي ما كافيها الغاسول ياك؟ الصابون البلدي. محبوب الجماهير. ولا. حتى داك خاصو يدير في الثلاجة حيت كيذوب. ما يمكنش، هذا حتى هو اقسم شي والله ما كاينش محسن من الحمام ديالنا، واخا تمشي لقندهار. زيدي مازال. داك حل هذا ولات لكم ماما قبيله، هذا الغسول ياك؟ هذاك جونسون راه صوبت لك فيه واحد غير الخلطه. شوفوني كنشم غيضحكوا عليا، ولكن راه كنبغي نشم هادشي. كوليه دابا كوليه، كنتي كتبغي تاكلي الحيط وما نعرفش. هذاك الغسول كيعطيك نفس الانطباع وصحي. خليتي الحشومه قدامك. لا لا حشومه، نيت حشمت. حلي حلي هذيك، حلي هذيك، شوفي شنو فيها. طولنا الفيديو. هذاك البخور نيت، هذاك ديال العود حقيقي، هذاك غزال. تتولدي ان شاء الله، فاش نبغي نستقبل ولدي كداكشي نجي نستقبلو بالبخور د العود. كنسول الطبيبة واش هذا. ويلي البخور شحال يدير العود لل bébé مثلا. شوفي هذيك شنو هي، قولي هذه هي اللي خفتهم يشدوني عليها في المطار. الحرمل ولا ما عرفتش. شوف. هذيك راه الشبه، شتي؟ هادشي مصيفطها لك معاك ميمه، الميمه كتموج على البخور. هذاك البخور ديالك. زوين، شتي؟ هذه احسن partie في الفيديو كامل. صافي خلي داكشي، غادي نحل la valise الثانية. كاينه راها ثقيلة، هذيك هي اللي فيها، هذه هي المصيبة اللي خاصها فيديو بوحدها. بسم الله بسم الله. الله. ها. قصريه، وحقني قلت لها قبيلة، قالت لي نصايبو كسكسو، قلت لها فاش تسقي راه ما عنديش طبسي كبير وما جاوباتنيش. سيري هاي صغيرة صغيرة باش ما نتقلش. صغيرة. شوفي كافيانا حنا 3 personnes. وما سلاميني كتحسديني على هذا النهار، ولكن شوفي والله تنديرو فيها الفيسه وكسكسو واجي مرحبا تاكلي فيها. هي راه صغيرة، ولكن حنا فكرت ان زوينه، ولاو كيبدعوا في القصريات. فين الشهر تاع المدن اللي عاود شفتي كيسخر. شوفي شوفي شوفي. شوفي شوفي يا اختي، شوفي النمرة 20. عندي احساس ولدي غيخرج خباطات عنده. شوفي اختي السلام. ويلي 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 ويلي، واعر. مازال راك غادي نجيب لك هذوك ديال les pages، ولكن حيتاش زربتيني في ال vol ما وصلونيش هذاك الشيء اللي كنت باغا انا. شحال من حاجة انا كنت خديتها من des pages وقالوا لي ما يمكنش توجد لك في ديك la date اللي انت باغا، صافي انيليت كلشي. شي بعدي دار نهار 70. ولا في العيد، عيد كبير. شي بلاصه. الا عندي شي زهر ولدي غيكون في العيد كبير بزاف، ياك؟ الا عندي شي زهر يكون بزاف في العيد. نسميو عبد الحميد. صافي. شوفوا، هذا راه ضروري ومؤكد، ما يمكنش. مزيان رسمي. وصيتها عليه هذا ساي كاع ما تنسى هذاك شي مكتوب فيه لاله نفيسه. داك عارفين هادو. لك واحد اخر عاود، شوف الشكل ديالو كيف داير. oui. حتى كاع la valise ديالك ديال كل outfit بزيف حياتي ديالو. هما les débardeurs عاوتاني، شفتيهم؟ حيت بقيتي حيدت كاع لك les débardeurs. غير كان حيت هي عارفاني ما كنشريهمش ولكن نقدر نتبلى بهم من بعد ما. هذا بالضبط، ونحاول نزربوا شوية حيت طولنا الفيديو، صافي يجيكم طويل والله. ماشي مهم. واخا الا جا كتقولوا طويل. في les commentaires يطول يطولي، ولكن الا جا طويل بزاف راه غتقسم على جوج. هادشي بزاف. هادو شي حوايجات ديال bébé، انا راه شديتهم وغسلتهم وصبنتهم بكل حب وحق الله ونشرتهم قاديتهم. وطواتهم وصلحاتهم. واحد les produits، شوفي بالنسبة لواحد les produits، حق شوفي شوفي هذه. زريعه. هذه صيفطاتها خالتك كنزه، راه حيدت l'emballage حيتاش راه ما يمكنش والله، راه عرفتي ديك حيتاش وليت غير كن minimaliser، ما يمكنش. شوفي عاوتاني هنا، شوفي شحال باقي مازال. هذا الكسكاس، مسكين، شميها شميها مسكينه فنه. علاش كتبكي؟ وصافي تبي تبكي فيا تا انا وصافي. وراه غير ريحه تما، ما عمرك شريتي الروايح. واش الريحه؟ صافي والله تفنى. صافي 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 صافي، خلي الفيديو غادي زوين والله، خلي الفيديو غادي زوين. دي دموع الفرح يا لينا. شوفي انت اختي، راه بقيت مرة مرة نخرج نشري ال bébé ديالي، اختي الحبيب ديالي. شوفي ما نقولش لك قسما بالله la majorité راه شريتها جديده، ولكن ما كذبش شي حاجة والله حتى مشيت لك للبنك غندير لك فيديو شي حاجة. ما عنديش مشكل، بالعكس دابا ديري شي فيديو غنمشي للبنك. وشوفي شنو خديت لك، هذيك راه ديال الكاش باش نجمعها لك مورا الولاده. شوفي باقي البيجامات بزاف، باقي هادي باقي هادي. شوفي هاد les produits هادو خديتهم لك، ولكن على قبل المساحه. شوفوا هاد الفيديو هذا مع في ماما ان شاء الله حتى شي فيديو ديال خاص ندير فيديو ونوريكم هادشي كامل بوحدو. صافي مشكل. شوفي عجباتني اي هادي غنصيفط ان شاء الله غتمشي تولدي بها. هادي عجباتني حتى انا، عجبتني هادي زوينه. عجباتني بزاف. فين هاد البيجامه؟ شوفي راتك بيجامه. ميو ميو اختي الله يخليك. فنه هاديك، هادي دابا غتلقايها في البرازيل. لا. شوفي هادي عاود، شوفي هادي. بقيت كل مرة تنخرج نشري حاجه، كل مرة تنخرج نشري حاجه. هادي ديالها خالتك. وكساتني ما يمكنش. هادي خالتك. كساوني كاملين كساوني. شوفي فاش تكوني توجعي شريت لك هادي. عرفتي ماما عندها واحد الفيديو كنت كنشحال بخويا امجد وعندها بحال هادي نيشان في السبيطار. شوفوا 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 ميخي خالتي ديري لي la valise ديالو بوحديتها، ولكن داكشي اخرى تحطها انستغرام، تحطها يوتيوب. غنديرو نصور جوج. نقادو يوتيوب قدامهم، كل لبسه ندير لها ديالها. هذا لقيتك واخده منهم، لقيتك شاريه منهم، غير زدتك شي حاجة. عرفتي هذا قماط بال bonnet شوف ديالو. ال bonnet كي داير. خلينا نديرو الفيديو ديال راسكم والله حتى هادشي راه ما كاينش هنايا. البنات اللي غيجيو يولدوا في البرازيل والله حتى غيجيبوا معاكم وحق الله، ما كاينش le choix كاع نهائيا. كاين محل واحد الحوايج هو كارترز صافي. عاوتاني les débardeurs. ماشي شي حاجه. دابا نخرج انا وماما ونوريكم تشوف. شوفي انت عرفت عرفتك اختي بتلبسي من غير هدوم. هذه جمع باش تجمع لك كرشك شوية، خاصك تجمعها. هذا شوفي شوفي عاوتاني بينوات. شوفي شوفي طريبي كبير. مدينة. ميريندينا هادي ماشي مشكل. لا لا صيفطوا لي البرازيل ما تخلصوش ما والو. صيفطوا ليك عاوتاني. شوف هذا راه الكاس. خسرتيه بالدموع. وصافي ماشي مشكل. هذا شي جاب الله صونا من miniature قبل. هذا الكسكاس. هذا راه دابا بقى لك اليوم بلاصه، بلاتي نوريك. ويلي. مازال. Vuitton. بلاتي. راه قلت لكم جابت المغرب كامل. الفاكهه والله ما كاينه. بلاتي، شوفي هاد اختي، خديت لك هادي الخليع الخليع. كتقولي الباليزه مع مفرقعه، ما عنديش فين نزيدوها باش عامر. جبت لك peignoir اختي، خفت عليك البرد، عرفت البرد والليل. جبت لك جوج، جبت لك هذا، جبت لك هذا، هاك ما وريتك. المهم بقيت انا هذا مازال كان عندي، هذا كنت كنلبسو في ايام. شوفي، مشيت عند ماماك سعيده، شوفي ماماك سعيدة وقالت لي وصلتي ليها السلو داكشي، قلت لها راه غادي ندي ليها، قالت لي لا والو، وعطاتني سطيله، حق الله سطيله كبيره، قالت لي دي ليها، وانا جبت لك منها غير شوية حيتاش ما قدرتش نجيب لك سطيله كامله. قالت لي ماما ماشي سعيده. مشكلة. شكرا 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 شكرا، السلو ديالك راه وصل بخير وعلى خير. هذيك كنتي معايا. شوفي شنو جايبه، شوفي جايبه هاد اللعيبة ديالنا. ما عندناش حنا، شوف هذا واعر. شوفي مسكين امجد. امجد خويا. امجد مسكين، شوف. امجد خويا شافهم كلهم مساكن كيشريو ليا شي حاجة وكيصيفطوها. قال لي الحاجة العزيزة. ويمشي شرا لي، قال لي شنو بغيتي، ديال الدجاج ولا ديال اللحم؟ قلت ليه ديال اللحم. هو يجيب لي مسكين ديال اللحم وجاب لي، مشى مسكين الحانوت وشرا قليات دوك ديال درهم، دوك طاكو، عرفتي دوك القليات ديال درهم، وصيفطهم ليا، بارك لينا هما دوك. هاد la robe قلتي لي جيبيها. ديك لا جيبها، بغيت باقي ما عمرك نتصور. لبستيها. باقي ما عمري لبستها نهائيا. غتجيك مع هاد، شوف مسكين هادشي. عافية. هادو تا هما حيدتهم من l'emballage لان باش تلقاي espace. ديري، شوفي شوفي هادي. السرديل. لازم نقلب حيت قربنا نساليو الفيديو. هانتي هانتي، شوفي هادي. كيصور ياك ماما؟ هذاك السردين اختي ديال المغرب، قال لك حكا ناري جاك مسكين بالدموع، ما كاينش شي مشكل. المهم ما ديوش على وجهي ولكن راكم عارفين. تراني تاثرت. شوفي شكون عاوتاني، لويزا عندكم، بانت ليا البارح. تكون إيه. شوفوا اتاي جبنا كنت بزاف. كنتبعصص عليها ولكن عندي احساس انه دابا غنشربها. ما كانش يكون هنا شي مغربي نعطيه من اتاي ديال المغرب والله. نعطيو نعطيو. الا شي واحد هنا قريب لينا وبغى شي الأميمة، باروك المغرب نعطيو. يجي، مرحبا به والله. نعطيو الاميمة ونعطيو. هذيك بغيت نصاوب لك خفتي الصقعه ما تكونش عندكم ال vermicelle. شوف اش قال لي مخي، نصاوب لك شي شهيوات. دابا انا كنت باغا نصاوب لك بسيط. ما كايناش الورقه. غنصاوبها غنصاوبها. الورقة. غنشوفوا شي فيديوهات، كنشوف شي شوفوا طريقه شوفوا شحال ديال نصاوبها. اتاي، شوفوا العار. لا، المغاربة اللي قراب لينا يجيو ياخذوا اتاي والله. flan. زيدي. شوفوا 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 كنورات طامة ديال الزعفران، Alsace rose، Alsace. وراه حيت شحال مرة كنبغيو نديرو، كتبغي نديريها. شوفي شوفي. هذه شنو هي هذه؟ هذه ما عرفتش. هذيك الطبخة ال bébé باش من يجيو les gaz في كريشتا، جبت لي هذيك. باغا تقتلي لي. سيري، قال لك ما كنتي ما درناش لك. زيدي زيدي، مازال كاين شي حاجه. عرفتي هذاك الشوكولا مصيفطاه لك واحد البنوته سميتها ريتاج. اي غتشوف الفيديو غتفرح وحق الله. شكرا ريتاج. وكلاها من نهار امجد وطه، هذا ما فهمتش كيفاش دازوا ليها يا اختي هذوك. انا كنتي صحاب كتنعسي وكيهزوا، شوف. هذيك يصحاب لي اختي ما عندكم. pistache، اللوز. شفتي فاكهة المغرب ما كاينش فاكهة. بحالها كاع، ولكن هذه فنه، هذه حلي حلي هذه. هذه. حلي. تمر وشريحه، ويلي ويلي ويلي، الحلوة ديال السوق. ديال المكانه. ياك، اي اش كيقولوا لها؟ برمكانه، ما عرفتش. لعبوا كول ولا ما عرفتش. وقلبت لك على كل لعب والله ما لقيت. لقيتيهاش. والله ما لقيت، قال لي خاصك تمشي لها لواحد مشكل. السوق ديال شوفوا السبيت. التمر. شوفي التمر، الفرق بينه وبين عرفتي التمر اللي نوريك ذوق. التمر ديالنا حنا راه لا علاقة اللي كاين هنا. هذا هو هذا. شوف، ما بغيتش هادشي نخسر ليه. عادي عادي عادي، راه غنديروا ليه، غنديروا. برقوق. جبدي جبدي. والمشماش، oui oui oui. لا لا اختي، في عيد كبير ما غنديروش لحم برقوق، ملي غتقول ان شاء الله ما غنديرش لك لحم برقوق، ما غنزوقوش شوف، شوف. القصريه. شوفي الزبيب اللي قلت لك راه جبت لك في الفيديو الاخر. دارت. هذاك التمر راه فن، ايه دابا تذوقي وتشوف. طيح لي هادشي. شنو عرفتي هذا شنو هو؟ هذا راه سميتو اجريش، هذا نوع من انواع الخليع. هذا داك ما التخت اللي عرفتوش. كيبقى لتحت كنديرو به مسمن، تولدي ان شاء الله نصاوب لك به مسمن معمر. مسمن. لا، مسمن بالخليع تيدار بهذاك اجريش. انا يلاه كنت دابا هادشي نشوف. اخوتي. لا، دوقي دوقي ليا ديك، عرفتي ديك العزيزة عليك ايه، عرفتيها مني. Oui. شوفي كيفاش ستفتها رجاء باش مسكينه ما يمكنش لا ريحه. والله حتى داكشي وصل كما هو رجاء. ريحه واعرة هانتوما. Oui. هادي خدي هادي. حشومه نبقى ناكل عليهم هنا والله لا يبقاو فيه عيالات المحمات. صافي خليهم. صافي. وليت كنحس بهم واحد. زيدي مازال هذيك غادي تعجبك، هذيك خلاص خلي مازال. شوفي هي هادي. هادي. سميتو البريوات مع السليم. غالبا غيجيو جوج فيديو. هادي غزاله، هادي غتعجبك. لا oui واعر والله جبتها واعر. هذيك راه بال pistache. سالات بهم. pistache. انا عاود كتنعمر. سمحوا لي الموحمات والله العظيم ما سمحوا لي، حتى عارفه يتفرجوا فيا بزاف، كيقولوا كيتبعوني بزاف. هذه غيعرفوها بنات كازا اللي ويلي هادي راه ما يمكنش، واش عزيزه عليا. رافايلو ديال هذه راه معشوقه البيضاويين. واعرة هادي، غادي تحطها حدايا نسالها لك انا في نفس الوقت ما نعطلاش. ايوا صافي، هادشي هو اللي كاين، هادشي اختي اللي كاين في فاليزتنا المتواضعة. الحوايج ديال ال bébé وداكشي ديال السبيطار. خليني نشوف. الله عطات ريحه الحلوة. الله ما شوف شحال وانا نصبن، شحال انا نحدد وشحال انا نشف. طويليات عزلتهم بوحديتهم. هادو هنايا في البرازيل دايرين ال double ديال الثمن. هادو دايرين ال double ديال الثمن ديال فاش كاينين في المغرب. اختي راه باقي واحد الحاجة ما وريناش لكم، وراني. ضرورية ضروريه. الضوء الاحمر هذا قالت لي اميمة جيبيه ضروري راه غتحتاج، اقسم بالله هي اللي قالتها لي. هذا راه الضوء الاحمر ديال البوط وداك الشيء، قالت لي حتى ديال الطياب. عندنا في المغرب ولا بيض، غير انا قلت لها عطيني داك الاحمر باش نعرفوا الطامبو ديال التمغربيت. شوف باش نجيبها معايا الدواء. هنا راه كاين الفابور تاخذهم وهي اختي الاخت حنا كيداوينا غير البو ديالنا. ولكن الصراحة هذا راه واعر في المغرب. ايوا غتسمحوا لينا طولنا الفيديو بزاف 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 بزاف. ايوا كانت باليزتنا المتواضعة، المسامحة طولنا عليكم، ولكن راه هادشي اللي كاين. قسما بالله شنو جايبين. والله انا شحال من حاجة ما زعما كون علمتها قبل وداك الشيء، وكون كانت عندنا possibilité انه ناخذ كيلوات بزاف كثر، كون هزيت المغرب كامل وجبتو. بصحتك بنتي ان شاء الله. يلا اختي شكرا، الله يخليك ليا. الله يودي والله الله عاجل. ايوا الى الفيديو القادم ان شاء الله. تكتبوا لي في les commentaires باش نجاوبكم. شوفوا اي فكرة جاتكم قولوها لي، المهم انا غنحاول نبقى نصور لكم كلشي. خرجنا اي حاجة درناها نصورها لكم. الفيديو الجاي يكون ديال القصريه او القصريه في البرازيل مثلا، واش نديروها بالقديد ولا نديروها باللحم؟ شنو بغيتي؟ شنو تشهيتي؟ اللحم صراحة. ايوا صافي يعني درت السعاد هادي ديال القديد تنديرها بهذاك البندق ديال البلاد ان شاء الله. ضروري باقي جاي ان شاء الله بزاف. شوفوا غنشبعكم غنشبعكم غنشبعكم، تخافوش تكونوا هانيين. اصلا موتيفيتوني وزيدوا كتبوا لي les commentaires حيت هما باش كنتموتيفا باش زعما ان مازال نصور داكشي. يلا كنحبكم بزاف، شكرا بزاف عليكم، السلام عليكم، كنبغيوكم وبيسه في الجبيهه. باي باي.